5 أسباب تخليك تشتري غسالة زانوسي ستيم ماكس. أول حاجة وهي إن الغسالة بتيجي بقوة عصر 1200 لفة في الدقيقة، وكمان أوسع فتحة باب 2 إكس لارج، والحلة من جوه على شكل خلايا النحل عشان تدينا أفضل نتيجة ممكنة. الغسالة بتيجي بموتور انفرتر، يعني بتنظم تيارة الكهرباء وكمان بتوفر في الطاقة، وكمان مزودة ب4 برامج تعقيم وبرنامج إضافة الملابس في خلال أول 15 دقيقة من التشغيل.